عبدو. عن جد طبعا ماكو كلام يوضح شنو الشعور على هاي كل ال crew والشغل هذا. اشكرك. لا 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 ما عن جد. نحكي عن جد يعني؟ خبرهم خبرهم علي. شايف هذا انت اذا بردت شو بصير؟ اذا بردت شو بصير معك؟ بصير يمثل هيك اليكس اذا برد. حبيبتي نيفين.